من دول السجانين، من دول الذين قيادات عند العباسيين، يسجن عنده تأتيه الأوامر بقتله، تأتي عليه الأوامر بالتخلص منه، إلا أنهم يترددون. ولعله قيل لهم من غير واحد أكثر بجميع الهاشمين لم تروا منه إلا خيرا. فنقل الإمام سلام الله عليه إلى سجن الفرد بن يحيى البرمكي، وحتى في هذا السجن تقريبا مجمل المدة التي قضاها إمامنا سلام الله عليه في السجون تقريبا 16 سنة. 16 سنة من أصل 35 سنة اللي هي مدة إمامته من بعد رحيل أبيه الإمام الصادق سلام الله عليه. هل 16 سنة من سجن إلى سجن؟ ربما بعض الأحيان يسجن فيطلب سراحة ويبقى بالإقامة الجبرية وتحت نظر عيون السلطة، ولكن سرعان ما يعرض به إلى السجن ثانية في سجن الفضل بن يحيى